واحنا كراما لله وللوجوه الطيبه، والاخ ابو محمد عزيز علينا. الله يحييكم. الله اخ يحييكم. كبير ان ابو الشيخ طه. يا عمي. يعني احنا بنحكي بلساننا. الله يحييكم. انا مفوض يحكي بلساننا الشيخ طه لانه حبيبنا. الله يحييكم استاذ. والاخوه كلهم طيبين وجيراننا، فاحنا عافينا عليه، واللي بدك اياه شيخ طه اعمل التوكل. بارك الله فيك. بارك الله فيك. فأنا ما زلت أكرر شكري لجميع المقامات وجميع الشخصيات والوجهات في هذا المكان، وعلى رأسهم جميعا الأخ أبو محمد الشيخ طه المختار، نكن له تقديرا خاصا حقيقة. وامدح اللي به يليق العز وعلوم سديدة، أبو محمد راعي الجزلات للجزلة قدومي، الكريم راعي الجزلات للجزلة قدومي، أبو محمد يروم العز واحكامه رشيده، ذاك راعي المرجله وللمراجل مسدده. ابو محمد يروم العز واحكامه رشيده، ذاك راعي المرجله وللمراجل مسدده. ارحب يا شيخ انت على قرم والصالح حميده، الشجاعه والكرم والجود واكبر العزومي، الشجاعه والكرم والجود واكبر العزومي، فالجزاله والشهامه والكرم علي رصيده، والعلوم الغانمه في سيرته عبد النبي. فالجزاله والشهامه والكرم علي رصيده، والعلوم الغانمه في سيرته عبد النجومي. ابو محمد بالكرم والطيب ما نلقى مثيله، شيخ عز شيخ طاله والمواقف واسدها. ابو محمد بالكرم والطيب ما نلقى مثيله، شيخ عز شيخ طاله والمواقف واسدها. شيخ عز شيخ طاله والمواقف واسدها. وانتو اهل الطيب والنماس وسيوف صقيله، من زحول طيبين الساس ما تخرب وعدها